السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم محمد او عراقي Games MA. اعذروني شباب، شوية طولت وياكم على الفيديو لان والله يعني ما لحقت، على عندي هواي امتحانات، ويعني ما ابكي على بتذكر امتحانات. يلا كمل. اليوم جبنا لكم لعبة The Sims 4. لعبة يعني فد شي خيالي، مو فد شي خيالي، فد شي يخبل. ب 2014 او 2014 نزلوها، لعبة كلش كلش حلوة. اذا تريدون رابط التحميل مالت اللعبة حطوا لايكات، نوصل للفيديو 10 لايكات، 10 لايكات اذا وصل الفيديو انزل لكم طريقة تحميله ونبدي السلسلة كاملة على The Sims. شباب، راح نبدي، بس انا شوي مسويها تخزينة، حلغي التخزينة هاي. كنت العب والله، يعني مو العب، يعني هسه تقول انت كنت تلعب، ليش لعبت؟ لا والله مو شي قصدي، يعني شلون اقول لكم، هذا شو يسمونه، يعني شلون هذا، مرات اقعد شوي على حاسب، يعني 5 دقائق، 5 دقائق بس، شوي من امتحانات وارجع، يعني مو فد مهنة. هذا انا ما شاء الله مربي لي عشيرة، حجي وحجية وزعطوطة، كل شي كلاشي. نسوي لك، راح نمسح البيت، نسوي له موافق، مسح. حنسوي لهم شخصية، الشخصية يعني فد شي حسوي يخبل واسميه باسمكم. استغفر الله، لا مو يعني مو، لا ذكر. الو الو، ليك شيء شيء مو حلو، مو حلو. هذا خبل، بس شوي لحيته ما شاء الله ما شاء الله صايرة، والله ما ادري. زولياتي هسه شوف شوف شوف، نجرب هسه، مو نبجي من لحيته، جبت على لحيته. هسه يعني يقول لك اذا تريد يعني طول النهار شيل بس هاي، بس ما اريد هذا اللون، اريده والله هو مو اصلا مو حلو هاي. هذا اكو شي يصير ازياء خاصة هي له، لبسه شي سندويتش. لا، طلعت شي هاي حلو هذا. هذا ايه، هذا احسن. البنطلون مالته، يا بنطلون يا بنطلون بنطلون بنطلون، ايه هذا حلو، بس هذا مو حلوة. اسوي لك اياها هاي، حلوة. عندنا هسه زي لما اكثر لما يعرس، هاي ادري بيها لما يعرس، يعني لما كل الله يش لما شي يسوي له. راح نلبس قاط معدل مرتب، وهاي خوش، ما لازقين بالحذاء هاي، بس غير اللون زيتون شنو. لما يلعب رياضة هاي حلوة، وجواريب احمر، راح نقلب احمر، وهاي ايه هاي ايه هاي هاي حلو. بالنوم اخش لبس يخبل. بال party لا، بال party حنسوي هاي، هذا حنسوي هذا احلى، وهذا البنطلون هيجي. راح نسوي شوي عضلات، راح نتوازن بالعضلات وهذا شوي يصير حلو. عندنا راح نسوي يضحك او مش ايه، يضحك حلو يعني. ايه نسوي رياضي لو ما نسمين سمين يبوي gamer. راح نسميه عراقي، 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 عراقي. راح نحطه games. games هاي راح اسوي له موافق. شباب، انا لما راح ابني البيت، راح اقطع الفيديو ويعني. لو انا ما اكمل البيت راح تصير، لان راح تصير هواي عن ثواني. وانا اشوف انه فيديو هذا يا فيديو بيت معدل. ايه، ما عندي فلوس. ليش؟ ما عندي فلوس. يتيمة. زين، نشوف هذا بيش. راح نمنع على هذا احسن. يلا، شو نسوي؟ ندخل عليه. اذا ما عجبكم البيت نغير هم شوي، نغير الشخصية ونسوي بيت يعني مكان، بس هو خوش مكان والله، يعني حلو. إيه. يلا شباب، يلا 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 يلا، راح نقطع الفيديو عن ما يجي هذا. راح هسه راح نبني. شوف، هذا خوش منطقة، حتى هناك ممكن اتذكر هنا مرة شايف صحراء. ها، جيراننا ما شاء الله. زين زين، يلا راح نقطع الفيديو. يلا bye bye شباب، bye bye. back شباب، رجعنا للعبة. سوينا شوي شوي، اشترينا هذا غرف جاهزة لان اخاف اعطلكم، مو اخاف اعطل، انا اعطل روحي. علاء Games يقول ما يريد يلعب حديد. تعال، تفضل تفضل، بيتكم الجديد ما شاء الله، يعني بلا اذن، لكن مو بيتك. لا شيء، هو اغاني، هو بس اغاني. تعال تعال. هذا هو. هسه خلينا نشوف ناقص فيتامينات. خلينا نشوف اول شي، خلينا نوظفه، ما يطلع يقعد لنا عاطل باطل. لو نسويه gamer، هو يعني شو راتب gamer؟ زين، 35 باليوم، يعني في شي يهبل يخبل، مو بس يهبل. يقول لك رائد فضائي يمكن يعطي بس السبت والسبت او ما شلون ب26. يقول ان هذا ال gamer ب31، ان وهذا الكاتب والطباخ، الرسام، السري، الموظف سري، ان هذا حرامي. وهذا احسن احسن، خلينا نوظف هالشي. خلينا نشتغل عليه، خلينا نشتغل عليه. شو يسمونه؟ خلينا نشوف شو وقت الدوام. هلا اليوم عنده off، سبت ولا يمكن خميس off. باع هذا شوي شارعنا هنا، ما شاء الله ما شاء الله، استغفر الله استغفر الله. هلا لك امك وين؟ طب جوا بيتكم، طب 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 لك طب. هلا يسمع اغاني. تعال تعرف على الناس. ما شاء الله، يمكن حي زعاطيط احنا عايشين فيه، كله بس زعطة. وهذا شنو؟ اصدق والله ايه، هذا خوش خوش رجال. يا عم، اوقف اوقف، stop stop، استغفر الله. ايه، go here، نروح. حبال عايزينه دايسينه. بيتهم ما شاء الله، والله عبالي بيتهم. خلينا نركب فيه. شنو يقدر يركب؟ ركب والله. تعال بسرعة، تعال، اجي اجي. شو يسوي؟ ايش يسوي؟ ايش؟ الو يا عمر، فشلنا. شنو بعده؟ هذا احنا هيك. يلا، وبعد 2000 سنة اللي قدام شبع. امشي امشي. شوي بس شوي شباب بس. شو ما اشوف فيه الحاسبة، يمكن lag. Back شباب، رجعنا. هذا رجعنا الفيديو. شوي ماشي بيه الحاسبة وركبوتها، يعني شوي ماشي بيه lag شوي قوي. عود او عشان مرد مزعطة. شنو ولد، رجال، بنية، رجال، بنية. يا طيب، نروح البيت هسه احنا. يجي ناقو هلا صادق لواحد عمي يمشي وصل. استغفر الله، هذا بيت ما شاء الله. شوف تلفزيون هذا ال party مالتهم، يعني هذا البراني ما يسموه. احنا جيران. هذا عالم موسيقى عم، هذا كله صرف كهرباء والله. هاي الاشياء اسوي هاي يمكن على اكثر اسوي شي يطفى، مو يطفى شي. شلون؟ لا، ايه هاي شنو؟ استغفر الله. هاي يمكن اذا هاي مثلا عندنا هذا نسوي له on، اكثر off، on. إيه. ما شلون كان لما نروح هذا الرجال هو يطفى. إيه هيك اكثر. لا، قاعد واحد هذا خطير. شلون كانت والله؟ ايه بس هذا مثلا اذا قلنا تعال هنا، تعال مثلا هنا على اكثر، اكثر يطفى هذا لا ما ادري شلون كان. On on نسوي لهن هسه. يعود عوفوهن، عوفوهن، يلا انا يعني عوفوهن. موت يقول لي انها صدق، يعني اكبر في شيء انا نسيته، الحاسوب اهم شيء واكبر شيء، مو بس اهم شيء، بس اكثر ما عندنا فلوس. على اكثر نحط الحاسوب وين؟ هنا على اكثر نحطها، نحطها. يمشي يمشي، ما عليكم ما عليكم. اذا اشترينا ميز بسيط مثلا، بسيط، سبونج بوب، كل شيء يمشي. اذا حطينا مثلا هنا الميز، حطينا هذا هنا، خوش. الحاسب عندنا نقدر نشتريها. هذا اشترى الحاسبة حتى يتطور مهناته، مهنته قصدي، مهناته. اشتري له هذا الكرسي. لا لا، شو هذا خطير. حتى شنو يقول لي نهاية شي منا نطور مهنته، من هاي نطور مهنته. ولهنا يا شباب وصلنا نهاية الحلقة. ان شاء الله لا تنسون like واشتراك وتعليق. ان شاء الله حنحط رابط التويتر مالت علاو، يعني مالتنا مالت عراق Games. كتبوا لنا التعليقات، لا تنسون من اللايكات حتى ننزل سلسلة ونسوي سلسلة كاملة. وعلى هاي اذا تريدوا منا هذا سوون 4 hours، يقول لك معناه العب 4 hours video games. و bye bye شباب، ان شاء الله لا تنسون ال like.